السلام عليكم المتتبعين ديالي العزاز، نتمنى يلقاكم هذا الفيديو بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير يا ربي يا ربي. اللي داخل الوطن وخارج ارض الوطن ودول العرب بصفة عامة، تحياتي لكم. وشعارنا الله الوطن الملك، ونتمنى من الله سبحانه الا هو ومنكم المتتبعين دعموا هذه القناة. راه قلت لكم مشات لي القناة ديالي الاولى، راه خلاص كيحاولوا الناس واحد السيد باش يردها، عنده مع داكشي ديال اليوتيوب، عنده مع المعلومات ديال اليوتيوب، خدام في المنتدى. ولكن راه هاد القناة هذه راه جديدة، ونتمنى ان شاء الله تدخلوا عندي بكثافة و abonner وشوية السوايع، الله يجازيكم بخير. خرجت باش نتقضى، راه قلت لكم البارح درت ال live، قلت لكم راه عندي بنتي هي والحفيد ديالي، وخرجت هاد النهار انا وياهم باش نتقضاو. نتوما ديت شكارتي ما حشيتش فيها يدي كاع. الله يخلي لكم وليداتكم اللي يبغيو لكم الخير، اللي هذا يتهلاو فيكم واخا باللي قدوا عليه، ماشي طمع ولا شي حاجة، ولكن الصراحة الله ملي كيفرحوك الاولاد الله يجعل ربي يفرحهم. كنت بغيت نجيب الحوت وقالت لي نمشي معاك، هذا كيلو د الشطون داكشي اللي بغيت انا، والحوت ما جاش اليوم مزيان كاع. ما هذا ماشي د الشطون، هذا كيلو ديال الشرن. هانتوما هذا كيلو ديال الشطون، هانتوما هذا مكان. هذا كيلو د السردين الغليظ ها هو. هذا مكان. بغات تشري هذا، قلت لها انا ما كنعرفش نصاوبو، صافي بلا ما تشري. هانتوما المهم قلت لكم ديت شكارتي ما حشيتش يدي في شكارتي، هانتوما كيما ديتها كيما رديتها. هذا ال dessert داكشي نيت اللي بغيت الفريز، هانتوما ال banane. المهم هانتوما ال dessert هو هذا، راه هي اللي شراتو ما شريت انا حتى حاجة. الله يعطيها ما تمنات عند الله، حيت اللي ما تالك شي حاجة راه ما يشري حتى شي حاجة، راه ما واخا يشوف كتقطع ما يقدرش. هذا الدجاج هانتوما راه عندي الدجاج، ومسكينه شرات الدجاج قالت لك ديريه غسليه ويبقى في الثلاجة من الحين داكشي. نتوما ما بغاش يتحل، نشوف الموس. هانتوما الدجاج هو هذا، ها هو الدجاج. هادو الكبادي ها هما. ايوا المهم تنشارك معكم عاود كملات الرابه بداكشي اللي شرات لها، داكشي اللي خاصها كله. المهم تنشارك معكم داكشي الاخر اللي شرات الرباب. ايوا هذا ما كان المتتبعين. قالت لي مسكينه واش عندك الخضرة، واش عندك هادي، واش عندك الخضرة؟ راه عندي، راكم عارفين المتتبعين. الله يجعل ربي يديرهم لها في ميزانات حسناتها ويسقد لها ويعاونها ويعطي حتى لراجلها ما تمنى عند الله. الله يسهل عليه مسكين، الله يوقف معاه حتى هو. ما لو كان خايب كاع ما غادي تقدر دير والو، ولكن انسان مزيان كيلاقيه الله مع ولاد الناس. يا الله هانتوما معايا ما تمشيو فين، تنقاد ونعاود نرجع معكم. هانتوما المتتبعين شاركت معكم الشرموله ديال الحوت، ولكن كل واحد عارف شرموله ديال الحوت، كل واحد خيرو في دارو. شاركت معكم قبيلة فاش جينا داكشي اللي جبنا باش نديرو الغدا. الله اكبر على قلت الله ورسوله. الغدا ديالنا المتواضع هو هذا، ها الشرن والحوت الغليظ وها الشطون. هذا هو. هادي شلاضه بالخضره بالبصله ومطيشه والخس والخيار، هذه البقوله، هذا الزيتون الحار، هذا الزيتون نيت بحال هذاك. راه كاين، جابت البنت الزيتون المفرشخ، جابت الزيتون الحار، جابت الزيتون الكحل. المهم ما شاركتوش معكم. ال dessert اللي قبيلة ديال قبيلة هو هذا ال dessert ديالنا. قبيلة شرات الربيع واليقامه، هما هادو نسيناهم عند واحد مول منين شرات الرباب هذا حتى عاد رجع عندهم لوي انس جابوه، نسيناهم عنده. كنعاود لكم التفاصيل كاملين، الإقامة والقزبر والمعدنوس. وهذا خلاص درتهم يقطروا لما نمشيو نتغداو. وهذا هو ال dessert ديالنا، وهذا هو الغدا ديالنا المتواضع. كنا غادي نخرجوا شي شوية ليه فين صورت واحد النهار واحد الفيديو في تيك توك، نجلسو نتغداو تما نديو الغدا ديالنا، ولكني مريضه تروحات عاد تبدل عليها الجو. المهم هذا هو غدانا المتواضع، ونتمنى منكم من الله سبحانه الا هو، ومن فضلكم والله سبحانه الا هو، les likes وطلعوا هذه القناة، الله يجازيكم بخير. كنعاودها لكم مرة اخرى، الله يكبر بكم. وانتم هذا هو غداتنا. المهم حتى نشارك معكم داكشي اللي عاود شرات الرباب، وغادي تبان معكم رباب توريكم قال لك القرينات. يلا ماشي دابا حتى نبغيو نبينو السبرديله ديالها وهذا. يلا هانتوما معنا، ما تمشيو فين تنوريوكم داكشي ضرباب. هانتوما يا البنات غادي نكمل معكم la vidéo اللي بديت معكم قبيلة. درت بعدا واحد البريريد ديال اتاي بليقامه، هذا ماشي براد غلاي هذا. هانتوما واحد البريريد مشحر على حقو وطريقو، بعدا نرصيو الدماغ راعيه بالشموشات الحمد لله. ايوا هانتوما غزال تبارك الله ما شاء الله. ونوريكم المشتريات ديال رباب اللي كملت لها بنتي، كملت لها داكشي اللي خاصها. اجي هضري مع المشاهدين، غير اجي منين كترغبي غير اجي. سلام سلام سكراتي، لاباس عليكم؟ كي جيتكم شوفوا على الذهب، على ذهب، وشوفوا على عاوتاني على ذهب. شكرا بزاف وديروا لي like. ها نتوما المقيبطات راه ما خلاتش باش هذا، نتوما صوبات لها المشيط. انا سمحولي راه ما كنعرفش ندير هكا، مشطات لها وقدات لها. هانتوما شوفوا واش دارت لها. هانتوما او هادشي اختارتو شراتو، او هاد ال bracelet ديالها. وقالت لكم شوفوا الذهبه سكراتها. يا اش قلتي له؟ ذهب. شنو؟ الذهب. واش قولي لهم؟ قولي لهم السكرات. شوفوا الذهب كي جا فن، يخليكم ليا وديروا لي like. عاود دابا تقطعيهم بحال هادوك السرتله اللي جابت لك سعيدة، راه بقاو فيها غير شي جوج اللي كنلقى. اصلا ما نحيدهمش. ما تحيديهمش. ايوا ماشي مشكل. دابا قالك شرات لها هاد السبرديله هادي، كملات لها حيت ما كانتش عارفه شحال كتلبس في رجليها. cute cute زوينة هاد السبرديله، كتشعل الضو. هانتوما كي دايرة، هانتوما يا البنات، هانتوما المتتبعين ديالي الرجال النساء، مرحبا بكم. ديروا لي like. كان زعما الصراحة كنشكركم بزاف. نتوما السبرديله ديال الله رباب هي هادي. المهم هادي باندا. نتوما بعد هادي النيت، هادي عامرة بالباندات. هانتوما ورا دارت منها راه زلقات منها عرام. المهم شرات لها شتي غير هاد المقيبطات، هاد المقيبطات وال bandeau ها هو. وانتوما باش تبقى تجمع ديك العزافه اللي كتجيها من هنايا. دابا راكي دايرة، ها انتوما ها دابا راكي دايرة سميتو، دايرة المقابط. وشرات لها فين الدهنه اللي شرات لك ديال الشعر؟ وانتو خلاص هادو بقاو الباكيه غير جوج، وهادو خلاص هادي كاملة. وانتوما وشرات لها نضيضرات. هانتوما كتشوفوا راه خاصها شي حاجة شراتها لك ديك الدهنه د الشعر. كي كديري لهاد النضاضر ديالك ديريهم نشوف. هانتوما يا البنات قال لك راه باب اجي سيري دوزي يشوفوك، دوزي دوزي شوفوا النضيضرات. فين هذا ديال سميتو بازلين ديال الشعر، هو سميتو ماشي بازلين، واحد الدهنه ديال زيت الكوك. ها؟ زيت الكوك. زيت الكوك. المهم انا ما لقيتهاش، ولكن انا قلتها لكم. هادو البانضات ديالي انا فاش كانت كتشري لها قلت لها عيني نهزتها انا، وهزات لي النيت هادو جوج. المهم كملات لها داكشي اللي كان خاصها. اقسم لكم فمي والله الا غير هاد المقيبطات وديك زيت الكوك راه فات 2000 والزياده، وبلا هادي خلاص بوحدها. هادشي اللي اختاروا لها انس ونيتو واختها. هذا ما كان. المهم هادو دياولي. زيت الكوك راه تلفات لها، ما لقاتهاش، راه كتقلب عليها. صافي ماشي مشكل، ماشي مشكل. هادي خلاص كانت عندها، شريت لها البارح البانضات، ثلاثة د البانضات وواحد البانضه كبيره، وهاد الجوج ديال هذا، ولكن جلاتهم هي ما كتخلي حتى شي حاجه. قلت لكم اقسم لكم فمي بالله الا جابت لها بنت عمتي واحد الشوينطه ديال المقيبطات، واقسم لكم فمي بالله ما كايناش هنا، ما كايناش، ماشي ما عمرني شفتها، ما كايناش هنا. وهرساتها هي ولودينا، هي وبنت صاحبتي، ما خلاو فيها حتى شي حاجه، دقدقوها وبقات فيا ديك الشوينطه. ايوا نتمنى ان شاء الله. هاري دي هادشي الماريو، نتمنى ان شاء الله هادشي اللي عجبكم. ها واحد المقبط اخر. نتمنى هادشي اللي شرات رباب بينا اللي عجبكم، والسبرديله ديالها والحويجات راكم شفتوهم خلاص. ايوا وهادي دياولي، ديري حتى هادو دياولي تما. ايوا هذا ما كان. خرجنا درنا سميتو تيكنيك ولا اش كتقولوا له في الطبيعه، ولكن بيكنيك. البيكنيك. ايوا ولكني ما صورت غير واحد اللقطة في تيك توك وصافي. هذا ما كان. ايوا هادشي اللي كاين. ايوا نشربوا واحد الكويز ديال اتاي على حقو وطريقو، ونشوف واش غنحطو شي حاجة ولا ما نحطاش، حيت حنا مقومين. ها الحوت، ها فاش دينا عاوتاني داك السقاطه للطبيعه. ايوا هذا ما كان. القرعة نيت اللي دينا هذا داكشي اللي الماء اللي دينا هو هذا. يا الله نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى خير يا ربي يا ربي. والله يجازيكم بخير، الله يكبر بكم، الله يعطيكم من فضل الله. عافاكم les likes، الله يجازيكم بخير، الله يجعل ربي يوقف معاكم. وهذا ما كان البنات، الناس، وليداتي، خوتي، خواتاتي، بنياتي اللي كيتفرجوا في هذه القناة من القريب ولا من البعيد، بغيت les likes الله يجعلها في ميزانات حسناتكم. واللي عنده والديه الله يخليهم له، واللي ما عندوش الله يرحمهم ويجدد عليه الرحمات، واللي كيتمنى شي امنية اللي الله يحققها له. وهذا ما كان. شكرا لكم. يا الله حتى الفيديو الاخر ان شاء الله ونتشوفوا. يا الله تحياتي لكم.